بسم الله الرحمن الرحيم. متابعين النهارده معانا جهاز جديد ان شاء الله. الجهاز دوت نوكيا 105. الجهاز دوت طبعا كاسر الشاشه مكسور زي ما حضرتك شايفين كده. النهارده هنتعرف مع بعض ازاي نغير للجهاز ده شاشه بطريقه سهله وبسيطه عشان الناس اللي هم المبتدئين في مجال صيانه المحمول. طبعا الفيديو دوت مش للناس اللي هي المحترفه في الموضوع، للناس اللي هي المبتدئه اللي لسه بدأ، حتى يعني حتى اللي هو مش شغال في صيانه المحمول ومعاه جهاز زي كده وعنده طبعا الاداه المستخدمه الوحيده في الموضوع دوت هي الكاويه دي، ما بيستخدمش اكتر من الكاويه والمفك. يعني في ناس اصلا بتغير الشاشه دي عندها في البيت، ما بتوديهاش لفني يعني. طبعا في حاله ان الشاشه تبقى مكسوره زي كده، الشاشه جايبه ابيض، الشاشه جايبه يعني فاصله اضاءه فاصله كده، دي طبعا بتبقى ايه ليها حاجات تاني ان شاء الله نستعرضها مع بعض في فيديوهات تانيه ونشرحها مع بعضينا بالتفصيل ان شاء الله. طبعا الشاشه الجديده موجوده معانا، هنرفع الشاشه القديمه زي ما حضرتك شايفين كده. طبعا دي الشاشه الاصليه، برفعها طبعا باي طريقه ممكن ارفعها. انا من واحد من الناس برفع الشاشه دي كده، تمام. دي الشاشه الاصليه. طبعا لو الشاشه اللي هي اللي مش اصليه، اللي هي زي اللي احنا هنركبها، اللي هي السوق يعني اللي مش جايه في الجهاز، طبعا ليها ان هي بتتفك بالمكوى. طبعا هتركز معايا شويه، كل الناس اللي هي انت معانا هتركز معانا. ادي طبعا الكوره بتاعتنا، يعني في ناس اصلا عندها الكوره دي في البيت وبتعمل بيها اعطال خفيفه في الحاجات اللي في الموبايلات وفي الحاجات دي، واحيانا بتصلح بيها اللمبه الليد، ويعني ليها استخدامات كتير وسعرها مش غالي يعني ممكن 30 40 جنيه تجيب كاويه زي كده بفيشه تشتغل بيها، تعمل بيها كل حاجه. بتصلح بيها الشاشه بتاع التليفون زي كده وتلحم بيها اي حاجه بالقصدير، وبتصلح بيها اللمض الليد دي. وان شاء الله يبقى معانا فيديو تاني ان شاء الله، يعني في الفتره اللي جايه ديت هنعرف ازاي نصلح اللمضه الليد دي بطريقه سهله وبسيطه. طبعا بنجيب الشاشه الجديده كده ونظبط الرجل على الرجل. اهم حاجه ان احنا نظبط رجل الشاشه على رجل البرده، تمام. وبمجرد ما بنمشي الكاويه على رجل الشاشه بتلحم لوحدها. الموضوع سهل جدا يعني ممكن اي حد اساسا يعمله. يعني انا عندي بنتي عندها 12 سنه بتركب الشاشه ديت بمنتهى السهوله يعني. لسه الوقت بقى ان شاء الله نعمله. هنجرب مع بعض الجهاز هيشتغل معانا. طبعا الموضوع كله ما خدش يعني ايه، ما خدش 3 4 دقايق، الجهاز شغال معانا مفيش فيه اي مشكله. وطبعا كل حاجه قدامكم، ما جريناش حاجه ولا قصينا حاجه، عشان يبقى ايه الموضوع واضح للجميع. بقى في الجهاز كده وخلاص كده ان شاء الله العمليه تمت بنجاح وما عنديش اي مشكله. طبعا اللي بيشوف قناتي لاول مره ما ينساش يشترك معايا في القناه ويفعل زر الجرس عشان ان شاء الله يبقى معانا فيديوهات ان شاء الله في الاصلاحات الخفيفه اللي ممكن اي حد يعملها بايديه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.